Salam, نتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم في la deuxième partie من la série d'orientation après le bac plus 2. Donc que ce soit خديتي le bac plus 2 ديالك في لو اس تي في الاس تي ا اولا في البي تي اس، هاد لا فيديو كتهمك. غادي نشرح لك فيها اكزاكتومون كيفاش دير تدخل لو سيكل دانجينيور اللي في لانسيد المحمديه وتكمل بحالك بحال كاع لي زيتيديون اللي ديجا قراو فيها من الباك. دونك اول حاجه اشنا هي لانسيت؟ دونك هي المدرسه العليا لاساتذه التعليم التقني او لا ايكول نورمال سوبيريور دو لونسينيومون تكنيك. دونك هذه سي اون ايكول لي غنيه عن التعريف، كتكمل فيها وكتخرج مهندس دوله او لا انجينيور داتا. دونك في هاد لا فيديو غادي نهضر لكم على كيفاش تدخلوا لهاد لو سيكل، اشنو لي ماتيغ اللي كيحطوا لكم في لو كونكور، كيفاش تبريباريو لو كونكور، وغنعطيكم دي زيكزامبل اولا نماذج ديال هاد لو كونكور. دونك اول حاجه اشنو هما لي فيليير اللي كاينين في هاد ليكول. دونك اول فيليير عندنا اللي هي جيني دو لوجيسيال اي دي سيستيم انفورماتيك ديستريبيوي. ثاني فيليير اللي عندنا هي لا فيليير ديال جيني الكتريك، كاين فيها دوز اوبسيون، كاينه جيني الكتريك اي كونترول دي سيستيم اندستريال، وكاينه جيني الكتريك اوبسيون سيستيم الكتريك اي انرجي رينوفلابل. دونك كو سوا كان عندك لو ديبلوم في جيني الكتريك اولا في انرجي رينوفلابل تقدر تدخل لهاد لا فيليير باسكو كدوزو لو ميم كونكور. لا troisième filière اللي هي ingénierie informatique big data. دونك هذه كتكون تقريبا بحال لا بروميير فيليير ديال جيني دو لوجيسيال كيدوزو لو ميم كونكور. وكتبقى لينا رابع فيليير اللي هي جي اي ال جيني اندستريال اي لوجيستيك، ولا فيليير ديال جيني ميكانيك اولا جيني ميكانيك دي سيستيم اندستريال. دونك بالنسبه جيني لوجيستيك وجيني ميكانيك كيدوزو بحال حتى هما كيدوزو لو ميم كونكور. دونك اشنو كيكون في هذا لو كونكور وكيفاش كيتحط؟ اول حاجه لو كونكور كيكون اكري، دونك كيدوزو غير ليكري. دي فوا كيديروا لوغال، مي من 2018 كيديروا غير ليكري. في هاد ليتا سانيتير وفاش تنتشر هادشي ديال كوفيد ايتو داروا لنا العام الفايت غير لا سيليكسيون دوسي. دونك غير دفعوا، ما تعرفوش واش غيديروا لو كونكور او لا غيديروا غير لا سيليكسيون ليتود دو دوسي، وتكونوا ضيعتوا عليكم هذيك لوبورتونيتي انكم تدخلوا لها. بالنسبه لي ماتيير دو كونكور اولا اشنو كيتحط في هذا لو كونكور، دونك كيكون عندكم دو زيبروف. ليبروف الاولانيه كتكون في المات، كتكون كومون ما بين كاع لي زيتيديون اولا كاع لي فيليير. وبالنسبه ليبروف الثانيه كتكون على سبيسياليتي اولا لي ماتيير دو سبيسياليتي. دونك كدوزو المات كاملين بحال وكل سبيسياليتي اولا كل فيليير كدوز في لي ماتيير دو سبيسياليتي ديالها. دوك نبداو باول فيليير اللي هي متعلقه بالانفورماتيك. دونك اشنو كيدوزو؟ كيف ما قلنا كيدوزو المات كوما مع كاع لي زوطخ فيليير. اوسي كيحطوا لكم كيو سي ام في الانفورماتيك جينيرال، كيعطيوكم دي كيسيون ا شوا مولتيبل يكونوا فيهم لا ريبونس وانتوما كتختاروا لا بون ريبونس. اوسي كيحطوا لكم في لا بارتي الثانيه l'algorithme et programmation. دونك يكونوا سوا دي كيسيون ديريكت اولا دي زيكزارسيس، وكيحطوا لكم في الاخر تكنيك ديكسبريسيون. هاد لا تكنيك ديكسبريسيون اشنو كيكون فيها؟ كيحطوا لكم دي بروبليماتيك وانتوما كتجاوبوا ديريكتومون اولا كتحاولوا تلقاو لا ريزوليوشن ديال هذيك لا بروبليماتيك وكتبروبوزيو دي سوليوشن. بالنسبه لا فيليير ديال جيني اندستريال اي لوجيستيك اولا جيني ميكانيك، دونك مادام مجموعين فيها لا فيليير ديال لوجيستيك والميكانيك كيكونوا كيف ما قلنا المات خلاص كدوزو كوما، وكيكونوا دي فيليير دو سبيسياليتي بالنسبه لجيني ميكانيك وبالنسبه للوجيستيك. بحالاش مثلا بالنسبه للوجيستيك كيحطوا لكم في لا جيستيون دو برودكسيون كاع داكشي اللي قريتو في الدويتي ديالكم. اوسي كيحطوا لكم في لا مينتونونس كتكونوا قريتو عليها شويه، اي كيكونوا زايدين دي كيسيون تقدروا غير تقلبوا في جوجل ولا سور يوتيوب وتاخذوا دي زانفورماسيون اللي كيكونوا بازيك، ما كيكونش صعيب. هاد لو كونكور ديال اولا هاد لي كيسيون ديال لا جيستيون دو برودكسيون او لا مينتونونس. بالنسبه للالكتريسيتي والميكانيك بيان سور كيحطوا حيت كيدوزوا معاكم لي زيتيديون ديال جيني ميكانيك، كيحطوا اوسي دي كيسيون بازيك اللي كيكونوا شويه سامبل على حساب نتوما في اللوجيستيك ما قريتوش هاد لي دو
ماتيير. دونك غير بريباريو شويه، حاولوا تبريباريو لي ماتيير دو سبيسياليتي باش تعوضوا لي زوطخ ماتيير اللي نتوما ديجا ما قريتوهمش. وسي حتى هذوك لي ماتيير اللي ما قريتوش تقدروا تبريباريو ليهم شويه، والمهم تجمعوا شويه ديال النقيطات من هنا ومن هنا حتى تساليو. بالنسبه لا فيليير ديال جيني الكتريك، دونك قلت لكم لي زوبسيون بجوج كيدوزو لو ميم كونكور. المات كيكون كوما، كيدوزو في الالكترونيك. الالكترونيك اشنو كيحطوا لكم فيها؟ كيحطوا الالكترونيك انالوجيك، كيحطوا الالكترونيك نيميريك، اي اوسي الالكترونيك دو بويسانس. كيحطوا اوسي لوتوماتيك، ليليكتريسيتي بيان سور، وكيحطوا دي كونسيبت د باز ديال الالكتروتكنيك. دونك هادو اوسي كيكون عندهم تقريبا هادوك لي ماتيير دو سبيسياليتي كاملين كيكونوا قراوهم، والمات اوسي حتى هو كيكونوا قراو. دونك كيكون شويه الكونكور مزيان بالنسبه لهم. دونك هذه كانت هي لا فيديو. جو فو سويت بون كوراج، نتمنى لكم ان شاء الله حد موفق. غير بريباريو مزيان. غادي نخلي لكم في الديسكريبسيون لي زونسيان كونكور تقريبا من 2014 حتى ل 2018. غير بريباريو ليهم، حاولوا تخدموهم، تقلبوا على لي ريبونس ديالهم اي تو. راكم عارفين تقريبا كيتحطوا لي ميم كونكور، كيبقاو يتعاودوا. دونك الا خدمتوا لي زونسيان كونكور ما غاديش تلقاو مشكل فاش تمشيو دوزو. سينو ما داروا غير ليتود دوسي. المهم كتكونوا نتوما انكم عاودتوا راجعتوا داكشي اللي قريتو. دونك ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديال لاشين. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا ليها لايك، اوسي تشاريوها مع كاع لي زيتيديون باش حتى هما يستافدوا. بون كوراج.